الساعة 3 الفجر بعت لي ربنا رزقة أنا ونايم. شو صار؟ رن جرس البيت. بتقلي زوجتي مين الساعة 3 بالليل جاي؟ قلت لها لنشوف. رحت ناطور البناية، خير إن شاء الله. بيقول لي ابنه معه كريزة ربو بده يحطه على الأكسجين بمستشفى الحكومة. تكرم عينك، لبست ثيابي ونزلته، نطرته 3 ساعات بالسيارة عبال ما ارتاح الصبي. طلعنا على عرمون. بعد كم يوم صار نفس الشي، دق علي الناطور، نزلنا الصبي، نطرته وطلعنا. بعد كم يوم صار نفس الشي، بيقول له الولد لأبوه طلع عيط له لعمو خليل ياخدها على المستشفى. هيدي الرزقة، هيك لما ربنا بيبعت رزق، مش المصاري الرزقة. ليش؟